غزالات. شوفوا الربيع، يا سلام اختي. كي دايرين؟ ça va بخير؟ اش كتعاودوا؟ فين وصلت اختي مع الصيام؟ قولي انت اللي فين وصلتي مع الصيام والفياق بكري؟ ولا وليت كنفيق هاد السيمانة بكري. ايوا ما عندي ما ندير، هذه هي المراة العاملة وربة بيت وكل شيء. المهم لقيتوني دابا يلاه عاد خرجت من الدار، غادا اختي نمشي للصالون. فاش كتعيط لك شي cliente ما كاين زعما ما كتجيكش تقول لها لا حتى لهاد الوقيته ولا هاد الوقيته. يعني كيف كنقولوا واحد المثال، le client c'est un roi، يعني الوقيته اللي بغا هو خصك تجي عنده. المهم يلا لقيتوني دابا فقت لبست وغادا نمشي للصالون وانتم معايا. نقول لكم واو، الصوتات اختي وبنادم مقلوب. واو بيم جايبين ناموسيات، واعرين، جايبين ناموسيات ديال بلاصة وحده حيت هنا حدانا بيم. المهم جايبين ناموسيات فني ديال بلاصة وحده اللي عندها الوليدات غيكونوا هاد الجمعة يمكن. المهم الغزالات ديالي لقيتوني دابا ساليت الخدمة، ايوا وغنمشي دابا ناخذ بالطيبيطات الصغار حيت ما عجنتش البطبوط، باقا ما درت والو. دابا راه شحال دابا 3، باقا كاع ما مشيت لداري. غناخذ البطبوط، وقلت راجلي خرج لي السردين ما خرجتوش الصباح من ال congélateur، غندير غير السرد ديال الطاجين وندير بيتزا وندير بطيبيطات معمرين بالجبن وهذا وصافي. وناخذ حريره من عند ماما، راه جالسة كنتسنى اختي في الحريره ديال ماما. قلت لها اختي راني تشهيت الحريره، خصوصا ديال ماما كتعجبني. وصافي عرفتي الدنيا عامرة دابا، كاع الناس خارجين من الخدمة ديالهم وعامره الدنيا. نمشي للشارع الوحدة ناخذ البطبوط. دايرة الناموسيات. المهم كنجي عند الفطائر الوحدة ولا كناخذ من عنده داكشي، عنده زوين الصراحة. بيما عرفتي جايبين الناموسيات البنات، قلت نوريهم ليكم. غادي نهبط دابا ناخذ البطيبيطات ونشوف لا عجبتني شي حاجة ناخذها. لقيتوني جيت دخلت عاوتاني للكوزينه. المهم دابا راه 4:30 البنات، عاد باش انا خصكم غادا توجد الفطور ديال اليوم. المهم جبت معايا حريره من عند ماما. غادا نحط اختي في البوطه، طلعها المورا لبراسي حيت اختي ملي كنكون بوحدي الملال. المهم شكرا لكم بزاف على الميساجات اللي خليتو ليا في الفيديو اللي فاش كانت عندي نهيله وصلاح الدين. بوسات لكم كبارين، والله الا فرحتوني، الله يفرحكم ودعيتو معايا، الله يسهل عليكم كاملين باي حاجة كتمناوها. وصحاباتي وخواتاتي اللي ما عندهمش وليدات الله يرزقكم حتى نتوما بالذريه الصالحة يا ربي امين. بزاف قلتوا لي راه كيشبه لك، سبحان الله تقولي ولدك، ان شاء الله يا ربي. غير دعوه معايا البنات، محتاجه الدعوات ديالكم، الله يسهل عليكم في هذا الشهر والله يرزقكم من حيث لا تحتسبون. المهم لقيتوني جيت للدار، دخلت الكوزينة اختي، لقيت من الدار جايب الخضرة، واخيرا الخضرة جات. عرفتوا البنات راه من قبل من رمضان والله ما تقدينا، كنت جبت انا فلفله صافي. يلا دابا تقدى، وصراحة قال لك الشياط الغلا بزاف، قال لك بزاف الغلا. المهم قال لك 100 درهم ما قداتوش. مولف مسكين يجيبها 100 درهم، حيت انا ما كنبغيش البنات الخضرة بزاف حيت كتخسر. يعني الخضرة ندي لينا واحد السيمانة 15 يوم ونشريو وحده اخرى، ما يمكنش تبقى واحد الشهر وهي مخشيه في الثلاجة، ما كيبقاش عندها اصلا الفيتامينات ديالو، ما كتبقاش اصلا نفتيه. انا ما كيعجبنيش الخضرة تكون دايرة. وحتى بالنسبة للكرافس والربيع راه قلتها لكم، قلت لكم انا حتى كنبغي ندير الحريره عاد باش كنجيبو. المهم ها هو جا قال لك اختي غدا ديري لي الحريره، صافي الراجل من قالها صافي خصني نديرها. قال لي عيقتي عليا بالبلبوله، قال لي غدا بغيت الصباح نشم ريحه الحريره. ايوا صافي هادشي اللي كاين. غادا جبت كيف قلت لك هو اللي جبد ليا الحوت، غادا نديرو في ال hachoir وندير معاه لقامه ونديرو طويجين ديال السردين بالطوماط ونديرو معاه شوية الفلفله هكايا نشويها وزويتينات. وجبت معايا البنات البطبوط، راكم شفتوني خديتو، خديت معايا جوج زينات. هاد الزينة البنات ب 100 ريال، ولا زوينة ما شحال فيها بلاتي، 3 6 7 8 9 10، فيها 11 حبه، 11 حبه ب 100 ريال، والله حتى رخيصة. المهم جبت معايا جوج، قلت هكا بلا ما نعجن اختي هاد العام اولا هاد الشهر ديال رمضان ما درتش البطبوط، ما درتش شي حاجة، صافي ما بقاش عندي الجهد باش ندير، قلت غنشري وصافي. 100 ريال ما دات ما جابت. صافي هادشي اللي كاين. غنعمر الحشوه ديال البطبوط غنوريها لكم، كتجي بنينه ولذيذه وصافي. وهانتوما معنا. المهم الغزالات، بالنسبة للحشوه هنا عندي لانشون قطعته مربعات صغيورين، وخديت واحد خيزوه حكيتها مزيان غابيتها في ديك الحكاكه الرقيقة صافي. المطيشه حيدت لها الزراع قطعتها، شوية ديال الطون شوية ديال الزيتون، وغادي نديرو اختي المايونيز. وهنايا درت هذيك الصلصه ديال الفرماج، دابا راه كاينه موجودة كاع الناس ولاو كياخذوها، صراحة زوينة كتبنن. وندير معلقه ديال الفرماج هذا ديال السطله، ومعلقة ديال المايونيز، شوية المليحه صافي. ونخلطوا هاد الحشوه مزيان مزيان مزيان، ونعمروا بها البطيبيط ديالنا. صراحة حشوه اللي بنينه ولذيذه وكتجي غزاله. الا ما عندكمش لانشون عاودوه غير بالطون، اولا ديروا surimi حتى هو كيجي زوين. المهم كل وحده تعمر كما بغات، غير هي الحشوه سيروا بهذه الطريقة بخيزو المطيشه كتجي زوينة، وداك مايونيز وداك الفرماج الابيض كتجي معلكه وكتجي بنينه والله العظيم. البنات راه ما تسخاوش بها، راه ما درتش انا البيتزا، كنت غندير بيتزا قلت صافي بلا ما ندير بيتزا، درت غير بالطبوط عمرته صافي وكلينا فيه وجا زوين وبنين. المهم غنخليكم مع la vidéo وانتم معايا، ما تنساوش ليا اللايكات الغزال ديالي. هنايا البنات خديت السرديل ديالي déjà مغسول، خليته البنات انا بالجلفه ديالو، راه ما كنحيدش ليه ديك الجلفه الفوقانيه، هو اللي كنطحنوا بها كيجي زوين. درت هنايا الثومه، درت واحد 3 الثومات كبارين، شوية الملحة، شوية الخرقوم، شوية ديال الكمون، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال البزار، وشوية ديال التحميره، راكم عارفين اللقامه ديال الحوت، واكيد الربيع ما نساوش، وواحد عصير ديال الحامض ضروري باش كيجي الحوت كيجينا بنين ولذيذ. صافي غادي نديرهم انا في ال hachoir. هاد ال hachoir هاد البنات ديال بيم صراحة راها زوينة، ما عرفتش علاش شي بنات كيبقاو يقولوا لي لا راه خايبة، راه كدير التفرتيت ديال الزاج وهذا، راه اطلاقا البنات راه ما كايناش هذه، راه ال hachoir عند داك الموس راه كيدور غير في جنابو، راه ما كيمسش هذاك الزاج. انا ما عرفتش منين ما عرفتش، المهم انا بعدا عندي ما كتمسش داك الزاج، وباقا هي وزوينه وعملية. صافي هنايا خديت صوليس واحد شوية، زدت معاه شوية الماء، وغادي ناخذ معلقه ديال المطيشه ديال الحك ندير معها حتى هي شوية الماء، غنديروا صلصه ديال الطماطم. صافي داكشي خفن زربن sur place يوجد. عرفتي والله ما فيا ما نشحر، ما فيا ما ندير حتى شي حاجة، درت كلشي دقه واحدة وحطيت الطاجين يطيب. غادي ندير لقامه نيت اللي درت في الحوت، الربيع وشوية ديال البزار، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم، شوية ديال الكمون، زيت العود والزيت، المهم لقامه كاملة. صافي وغادي ناخذ السرديل ديالي نبقى نكور فيه ونحطو فوق الطاجين، وندير معاه الفلفله اللي déjà راني حطيتها كتشوى، والزيتون وشوية ديال الحامض حتى هو عصير من الفوق، ونحطو نزوقوا الحامض وشوية ديال المزيودات، كل وحده تفنن كيف ما بغات. تقدروا كاع الا بغيتوا البنات ديروا معاها هاد la sauce، ديروا معاها الخضرة، ديروا غير البطاطا وخيزو كتجي زوينة، اولا غير خيزو حتى هو كيجي زوين. المهم راكم عارفين اختي غلاء الاسعار يا اختي، الخضرة غالية ولينا مديبانينا بالمطيشه المطيشه صوليس اولا، والله الا هي اللي ولات نافعانا، اي حاجة كنديروا اولا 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 كتجينا رخيصة. ايوا هادشي اللي عطا الله البنات، كنمشيو مع الزمن على قد داكشي اللي عندنا، كل وحده كتمشي على قد داك الفلوس اللي عندها. انا كنمشي كتشوفوني كنحط شهوات مرة اللي بساطين وخفافين ومناسبين لجميع الطبقات، يعني اي طبقه تقدر دير هاد الشهوات اللي كندير انا، يعني ما كنغليش عليكم وما كنديرش لكم شي حاجة اللي ما تقدروش تلقاوها، وزعما وصفات اللي كل وحده تكون تالفه ما عارفه ما دير في الفطور، تشوف الفيديو ديالي تنوض دير هادشي، حيت هادشي غتلقايه حداك، غتخرج الزنقة تلقاي monster ديالك كيغوت السرديل السرديل. المهم البنات غادي ندوز دابا نحط الطويجين يطيب ونغسل اختي المعينات. انا غزال ساليت، والله الا ساليت قبل بساعة وبقيت جالسة مرتاحه. كنت مخلوعه ما يقدنيش الوقت، mais قدني الوقت. شوفوا هنا درت هاد البطيبيطات هادو، عمرتهم ديك الحشوه، جربوها كتجي زوينه. الا ما عندكمش la dinde ديروا surimi ولا ديروا اي حاجة عندكم، الكفتة كتجي زوينه. هنايا الفريت، هنايا جوج كرواسات سخنتهم. الحريره ديال ماما يا اختي شوفوا كيفاش كتجي، انا كتحمقني الحريره ديال ماما، كتسرع الصراحه، ماشي زعما حيت ماما، ولكن كتجي فنه ما كاينش فحالها والله كتعجبني. صافي هنايا مسمن اللي جبت، هنا سخنت ديك نص parisienne باش ناكل بها اختي الطويجين. انت اختي الطاجين، يا سلام على الكلام. صافي الله يجعل شي بركة. هادشي اللي درت ولا عصير ودرت اتاي راه هو. صافي هادشي اللي كاين الغزال ديالي. نتمنى يعجبكم الفطور ديال اليوم، وبصحه والراحة فطوركم حتى نتوما. ايوا اختي من وراء الفطور اختي مشيت عند جارتي. مشيت عند نويله ومشيت عند صاحبي صلاح الدين، جلست معاه واحد شوية حيت كانت نويله شوية عيانه، مشيت شفتها وصافي. وبقيت حتى تعشيت معاها بالتقليه وجيت لداري. وكان هذا هو الفيديو، بالصحة والراحة، بسلامه.